عليكم، أنا محمد عدنان رسمياً عبد الله الغافري. احنا في اقوى برنامج اي جي تي في في العالم منذ خلق الله سيدنا آدم عليه السلام قبل 33,000 عام، حسب ما بيقول المؤرخين انه هذا اقوى برنامج في تاريخ الانستغرام اللي تاسس في سنه 2010. ردوها علينا ان استطعتم. شو حلقه اليوم يا عبد الله عن ايش؟ عن السيارات. يا عفو الله. ولكم منا وعد انه ايش؟ ان اللي مو مهتم في السيارات راح يستمتع في الحلقه هذه اكثر من اللي بيحبوا السيارات. يعني مثلا انا شخص مش كثير مهتم بعالم السيارات مثلا، ولكن جبت لعبد الله معلومات راح تخليه يقفز عن هذه السوفه. العكس صحيح يا محمد، والوعد اليوم كأننا انا وياك اول مره بنتجبر بهذا اللبس بهذا الشكل رسميا. ليش؟ سيارات. وصرتوا حافظين شو هي جائزتنا لكل حلقه اللي هي $1000 رسميا. لمين؟ للي يصيد الكذبه اللي راح تنقال في حلقه اليوم. المطلوب منكم تعرفوها وتحطوها في خانه التعليقات. ومثل ما انتم عارفين علشان نبلش لازم نسوي التحدي التقليدي. هجرة ورقة مقص. المعلومة الأولى عندي رسميا. وصلني خبر من جبل أسود. المعلومة الأولى عندي. نعم وصلني خبر راح أفوز في الحجر القاص. وصلني خبر هجرة ورقة مقص. اخس عبد الله، الحلقة عن السيارات. لن أسمح لك أن تقدم معلومة أولى ضعيفة في الحلقة. لن أسمح لك تقدم معلومة ضعيفة في الحلقة. من الطبيعي جدا إن لما نتكلم عن السيارات أيوة فإحنا نتكلم عن السرعة. هذا شيء طبيعي، شيء بديهي، شيء بديهي. عشاق السرعة. نعم. فبالعكس من أحلى البدايات راح تكون شنو هي أسرع سيارة في العالم. ابسط لي واعطيني. سؤال طبيعي. عبد الله صرت أعرف لما أحط إيدي هيك أنا مستمتع. أنت مستمتع. يلا قبل ما أجاوبك على السؤال لازم أثقفك شوي، لأني لما أقول أسرع سيارة في العالم في نوعين من السيارات. أيوة. في النهاية في سيارات طبيعية تمشي في الشارع تروح الوكالة تشتريها، صح ولا لا؟ سيارات نعم. وفي سيارات أخسي أنا وأنت نسوقها مو بالشارع أصلا. يعني هل إحنا نتكلم عن أسرع مركبة على وجه الأرض ولا نتكلم عن أسرع سيارة إنتاجية؟ يلا الحين سؤال لك أنت، أسرع سيارة إنتاجية في العالم. سيارة تروح الوكالة تشتريها. أوكي ممكن نقول بوغاتي. ضعيف جدا وتوقعت انك راح تقول بوغاتي. هيك بعرف يعني معلومات قلت لكم على قدي في عالم السيارات يعني. اسمع المعلومة هذه، ابيك تروح الميلس وتسأل الربع. حلوة يا الربع شنو أسرع سيارة في العالم؟ خلاص دليت أهلنا خلاص. أكثرهم خلاص بوغاتي والله بوغاتي. قل لهم لا، بوغاتي هي ثالث أسرع سيارة في العالم. أوف. أسرع سيارة في العالم هي سيارة أمريكية. أمريكية؟ هاي أوجد. لحظة أنا قبل ما أقول المعلومة خليك تصدم من يعني ربع المعلومة. إيطالية بريطانية إيش زي هيك مثلا. شو اسمها؟ SSC تواتورا. هذا اسم ديناصور. بس النطق الصحيح مالها الصحيح أيوه. تواتارا. يعني شنو؟ SSC تواتارا. يا سلام عليك. كم سرعتها؟ قديش سرعتها؟ أنا بقول تقريبا أقصى سرعة لها يعني 400 كيلومتر في الساعة. 532 كيلومتر في الساعة. سجلت. سيارة طبيعية تشتريها من الوكالة وتسوق 532 كيلومتر في الساعة. يعني في ساعتين تقريبا تقطع أكثر من 1000 كيلومتر إذا مشت على أعلى سرعة. يعني من قطر إلى مكة بساعتين؟ لا هذا رعب الفضاء المتنزل. أوكي الحين فهمت. صح في ساعتين. لو ما في جمارك يعني. كم قيمتها؟ أيوة بصراحة غالية. لا يعني اوكي هي غاليه بس توقعتها اغلى من كذي بحكم انها ايش؟ اسرع من البوغاتي بكثير. ايوه. $2 مليون بس سعر معقول لاسرع سياره في العالم. انا كلمتك عن اسرع سياره انتاجيه في العالم. حلو. خل اقول لك عن اسرع مركبه تمشي على الارض. ما اقدر اسميها سياره، اسرع مركبه تمشي على الارض. لها قصه ظريفه. شو اسم المركبه ذي او شو اسم السياره هذه؟ ثراست SSC. حطوا لنا صورتها يا جماعه. خل اقول لك قصتها. سنه 1997 لما كان عمر مخرجنا عز الدين سنه كان في مهندسين بريطانيين حلو متمللين ما يعرفوا ايش يسوون. متملين قاعدين هيك العصر داخل عليهم ضوء الشمس ضارب عندهم في الغرفه قاعدين برسموا هيك حاس حياتهم ملل زي ما احنا هنا قاعدين فريق العمل بسم الله الرحمن الرحيم. احنا موجودين بسم الله الرحمن الرحيم وبنصنع اقوى برنامج على سطح هذا الكوكب. طيب شو سووا قالوا نبي نسوي اسرع سياره في العالم. اوكي نفس الشيء. طيب قاعدين كذي بروفا اتس ميك ذا فاستست كار ايفر. وبلشت السالفه هني. قالوا ليش ما نركب محركات نفاثه. تعرف كلمه نفاثه هذه؟ بسمعها عن محركات هذه اذا قلتها قسم بالله يعني ثنو نفاثه. فهمت؟ لما نحكي محركات نفاثه بدك على طول محركات الطيارات. محركات نفاثه حق مقاتلات بريطانيه. تعرف طيارات حربيه. ايه يسمونها المقاتلات. جبار. من اللي مسوي المحركات هذه؟ رولز رايز. لا يعني اكيد انك تعرف. طبعا رولز رايز اساسا بتعمل هي محركات طيارات. محركات طيارات. فتخيل يابو هالشيء النفاث هذه وحطوه في السياره. وين جربوا السياره؟ في الصحراء طبعا. طبعا اكيد مو في اوكسفورد ستريت يعني عشان ياخذون مساحتهم. كم سرعه السياره؟ كم وصلت سرعتها؟ ما هو اصلا وجودها على الصحراء على الرمال راح يقلل من سرعتها لانه في ريزيستنس عالي جدا. خل اقول لك سرعتها في الصحراء. سرعه الصوت
1234 كيلو متر بالساعة. صح. 1 2 3 4 كيلو متر بالساعة. هلا تذكرت صح. كم سرعة السيارة؟ لا لا تخوفنيش تخاطرش. 1228 كيلو متر بالساعة. شو الكلام هذا؟ هذا سرعة طيارة يا اخوان مش حقيقي، الطيارة بتمشي 800 كم في الساعة، أنا لما أكون في الجو لحظة عبد الله لا تعرف بما لا تعرف ولا تهذي بما لا تعلم، أنا لما أكون في الطيارة فوق في الطيارة في الأجواء، أنا حريص جدا إن أشوف شو سرعة الطيارة، بالعادة الطيارة بتمشي على سرعة 800 كم في الساعة. السيارة هذه تقريبا كسرت حاجز الصوت، خلاص باقي بس كم منها وتصير أسرع من الصوت. بسرعة حطوا لي فيديو ربي الكعبة اللي أنت عم تشوف فيديو. قلت لك بريطانيين متمللين، هم ما يهمهم السيارة توصل تنكسر، نبي نحطم رقم، احنا اليوم فاضيين مثل ما انا وانت كنا متمللين في الميلس، قلنا خلينا نسوي اقوى برنامج اتش دي في العالم. شوف يا عبد الله معلومتك جبارة جدا وانت رفعت الرتم، ولكن سأرد عليك الآن بمعلومة. اي ترد علي العشاء وصل. ايش انك منصدم يعني؟ انك ليش ما يدري ان في اكياس جنبه؟ رفيق وصل نمبر 1 فعلا هو نمبر 1. اي حد يعان في اي مكان في قطر ومستقبلا في العالم. نعم وحاليا في الخليج. نعم وهو اقوى تطبيق على الانستغرام كخدمات بيع وتوصيل طعام، ردوها علينا ان استطعتم. عنده فوق ال 200,000 صح؟ نعم لازم هو يسوي لنا اعلان مو احنا نسوي له. عبد الله قضيه معقده. ليش الاكياس؟ ليش اي الأكياس؟ سؤال عندك عن المطاعم اسالني. الاكياس عشان الكورونا. جواب سهل جدا. اوكي. طيب الباكجينج رهيب كانه حبيته. والله العظيم جايبين لك اكل خاص، مقايل لهم بين 4 اقواس بدون خس بدون جبن، بدون خس بدون جبن. اقسم بالله انك بتحبني. الله يجزاك خير. طالما تذكرني وعارف انا شو بحب وشو اقسم بالله انك بتحبني. الله يجزاك خير والله. انا اكسترا تشيز اذا بتطلب لي. جسمك صغير. كلكم تعالوا ورانا كلهم وانبسطوا، فريق العمل خليه يطلع. عبد الله ايوه. السيارات مين بيصنعها؟ مهندسين. حلو كثير، مهندسين خاصين بصناعه السيارات. صحيح. انت بتفكر ان المهندسين وين بيتجبروا؟ في سياراتنا هذه اللي هي السيارات اللي بنسميها السيارات التجاريه زي سيارتي وسيارتك، اللي مهمتها في الحياه انها تنقلنا من نقطه الى نقطه، من البيت للدوام. 100%. زين. لا يا حبيبي، المهندسين مخبيين قوه عظيمه جدا في صناعه السيارات، ولكن لاي سيارات؟ مخبين سباق. يا سلام عليك، واي نوع بالضبط؟ سيارات فورمولا. جبار، اعشقك. سيارات ومش اي فورمولا انواع، الفورمولا 1، لانه سيارات الفورمولا 1 فيها هندسه وتعقيد لا يمكن انك تتخيله ومش موجود في اي نوع سيارات على وجه هذه البسيطه، بالذات في موضوع تبديل التواير. هذا مثال بسيط جدا يا عبد الله. الان خذ مني معلومات جباره في عالم الفورمولا 1. دلعني تكفى، مو فاهم اي شيء في الفورمولا 1 عبد الله بس انا اسف والله انا اسف، راح احكي معلومات يشيب لها الولدان. فهمت انا. مرعب والله، معلومات مرعبه جدا. بنجمل. خذ الاولى. يلا. تخيل انه سياره الفورمولا 1 إيه؟ بتنطلق من سرعه 0 لسرعه 160. لا فكرت اعطيك عدد ثواني وبتوقف، وهذا الاخطر. سكون. تخيل ضربه البريك ايوه ضربه البريك عندنا احنا لما تعبر تشوف مطب، شفت مطب لسه تدعس بريك. صح. هذه الحاله بتاخذ 5 ثواني صح؟ سفايف. تخيل. ودائما الناس بتحكي عن السرعه اللي هي من سكون الى ان نصل الى سرعه 100 في عدد ثواني معين. صح. سيارات الفورمولا 1 من سكون ل 160 لا سكون في 4 ثواني. لا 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 لا. تتخيل قوه البريكات اللي عندها. طب تعرف قوه البريكات وشو بيمسك المكابح، بيمسك العجلات صح؟ هذه حراره. تعرف كم توصل حراره سطح البريك؟ تخيل، ارمي رقم. درجه حراره 160 درجه مئويه. هذه سيارتك تقريبا بتوصل هيك والله. ولكن سياره الفورمولا 1 بتوصل حراره سطح البريك 1000 درجه مئويه، وهو ما يعادل درجه حراره الحمم البركانيه. قل والله. اقسم بالله. طيب عبد الله، عمرك شفت كيف بيكون اطار العجل التاير تبع سياره الفورمولا 1؟ جبار، مرعب كبير جدا صح؟ انا وياك نقدرش نحمله. مرعب تواير هالكبر. مرعب جدا. قلت تواير اطار ما اقدر معليش في جمهور خليجي. لغه عربيه فصحى يا اخوان، انا بحكي اطارات تواير. تواير زين. بين فلسطين نحكي عجل. تخيل خلصنا سباق رسميا، سياره فورمولا 1 خلصت سباق صح؟ صفت خلص سباق. اوكي. لو قست وزن العجل او الاطار قبل السباق وبعد السباق بتلاقيه ناقص من وزنه كم؟ نص كيلو. فقد نص كيلو من وزنه المطاط. ليش؟ الاحتكاك الزايد السرعه مرعبه جدا مع احتكاك ومنعطفات. احنا ناخذ على فكره يعني توايرنا يمكن تاخذ 3-4 سنين علشان تفقد كم يعني يمكن اقل من نص كيلو. 100% صحيح. انت مفكرني خلصت؟ انا ما خلصت في عالم الفورمولا 1. خذ المعلومه التاليه الجباره جدا. عبد الله، سائق سياره الفورمولا 1
بتعرض لضغوطات بدنيه هائله جدا. بمعنى اخر عبد الله انا اسف، لازم يكون عنده لياقه يعني. يا سلام عليك. وبالتالي بجسمك هذا انا اسف يا عبد الله. تتكلم جد؟ والله لا بأثر بايش؟ بسرعه السياره هلا حشرح لك علميا، بس يلا. انا اسف بجسمك هذا يا عبد الله صعب ان تكون ضعيف جدا ضعيف جدا. عبد الله في شيء اسمه الجي فورس اللي هي قوة الجاذبية بالتأثير على جسم الإنسان. يعني كل إنسان قوة الجاذبية بالنسبة له 1 جي للأسفل. تمام؟ أوكي. سائق سيارة الفورمولا 1 جوا السيارة لما يتحرك سكونا لسه في البداية قوة الجاذبية عليه 2 جي، يعني ضعف جاذبية الأرض. سبب؟ لما تحرك السيارة وتنطلق فيها يا عبد الله مش بترجع لورا، قوة الجاذبية بتنطلق للخلف بالضبط. يزيد الثقل. اوكي 100%. اوكي. طب تخيل إنه لما تكون عند مرحلة بدك توقف، خلاص بدك ترجع توقف السيارة، عند البريك بدك توقف، 5 جي، 5 أضعاف قوة الجاذبية لما بدك توقف البريك. أوكي. عند المنعطفات واللفات ها 6 جي فورس. طيب هذا بيخلي السائق معك يتعرض لقوة ضغط هائلة جدا عليه غير الحرارة اللي بتكون داخل السيارة. فلك أن تتخيل إنه سائق الفورمولا 1 يفقد من وزنه 4 كيلو بعد كل سباق. هذا أفضل دايت في العالم رسميا. ورب الكعبة صارت أحلى رياضة عندي في العالم الحين. تخيل. بس أنت متأكد من هالشيء؟ أتظني أعرف بما لا أعرف وأهدي بما لا أعلم؟ 4 كيلو في سباق واحد؟ بس أنت مستقل السباق الواحد فوق ال 100 لفة. أنا وياك صارنا من شهر 12 يا عبد الله بنحكي لازم نلعب جيم، لازم ننزل أوزاننا. مالك مستغرب كثير؟ ترى قهر والله. إيش؟ اخذ شهر انا دايت ودنيا وروح وروبي. صحيح. 3.5 كيلو بقى. ها 4 كيلو يعني اروح انا لفه واحده في سباق. ورب الكعبه احلى رياضه عندي. ساعتين صارت سباق. احلى رياضه. نعم هي رسميا. بس كم تكلفة صناعة السيارة الواحدة؟ كم كلفتها السيارة الواحدة؟ سؤال حلو. 1.5 مليون دولار. يعني أرخص من البوجاتي وهي الأشياء. 14 مليون دولار. لا محمد كل الجبروت قلت لك إياه، كل الجبروت قلت لك إياه بتقول لي إيه؟ 14 مليون دولار. معليش لما الناس تشوف السياره هذه شكلها صغير كذا سابق ولاحق يعني 14 مليون دولار. تفكرها صغيرة؟ سيارة الفورمولا 1 عمرك وقف جنبها؟ لا صراحه طول سيارتين عاديات. طول؟ طولها طول سيارتين عاديات. لا والله على الأقل سيارة ونص. هذه المعلومه الجامده. جبار. انت سيارة مرعبة مش قسما بالله في بالي انها سابق ولاحق. احنا بنشوفها صغيرة انها قصيرة. إيه لا مو كذي وبس. انا دائما اشوف السباقات من فوق جنب دبان صغار. لازم اخذك على سيارات الفورمولا 1، لازم اخذك على متحف الشيخ فيصل، عنده سيارات فورمولا 1 جبارة جدا. بس المعلومة القوية وين؟ 14 مليون دولار سعر تكلفتها صح؟ حلو. الواحدة. تخيل انه محركها بسبب الضغط والشغل والتعب كم عمره الافتراضي كم؟ 5 سباقات فقط. بيودع رسميا المحرك مات، توفى رسميا. خلاص شو بده يتحمل حجم التوتر والضغط العالي داخل المحرك. مش بس هيك ما خلصتش. اخر معلومه. الفريق الواحد اللي بيشرف على سياره واحده فريق. اشوفهم ما يروحون يبدلون التواير. انت بتشوف الناس العاملين بايدهم بس ما بتشوف الناس اللي قاعدين على الكمبيوترات ورا اللي بيشتغلوا والمهندسين. كم عدد الفريق المشرف على سياره واحده؟ 600 شخص. يا محمد قاعد تبالغ. انا عارف لانه من كثر ما معلوماتي قويه وارقامي جباره جدا انت مش عم تصدق. زي لما انت حكيت عن اسرع السيارات انا ايش لا بصراحه شكرا على المعلومه هذه. لا جد شكرا. فورمولا 1 نعم الفورمولا 1 عشان انا اقدر الشيء هذه بعدين. انا مشكله لما يجيني فورمولا اغير تلفزيون ما اغير. شفت انت كيف ثقفت؟ لا الحين بخليه بعد احسب اقول اوف 14 مليون دولار هذه اللي قاعده تمشي. واحده منهم 600 شخص وراها، 5 سباقات عمرها بس المحرك، بعد ذلك خلاص رسميا بتوفى خلاص. انت يا محمد تحب الارقام. نعم لكن انا شحب ابندو اكبر اصغر اغلى ارخص اسرع ابطا. انا هل احب اكثر من الارقام. احصائيات. خلنا نتكلم عن اغلى سياره في العالم. حلو انت حكيت عن اسرع سياره، حلو كثير. هل نجي حق اغلى سياره في العالم. يلا اغلى سياره. وايضا لازم اقسمهم قسمين. احنا في الاسرع ايش قلنا في قسم يمشي بالشارع عادي تشتري من الوكاله، والشيء الثاني اللي هو بس مجرد مركبه سريعه جدا. نعم عليك نور. هني احنا بعد بنتكلم تقريبا بنفس الشيء. اغلى سياره انباعت في الوكاله واغلى سياره انباعت مش في الوكاله. بتفهمني بعد شوي. شركه بوغاتي صنعت سياره في 2019 ايوه اسمها لافوتو نوي. كم قيمتها من الوكاله؟ حلو هاي سياره وكاله. من الوكاله حلو سياره في الوكاله. حلو كثير. 19 مليون دولار. يا الله تخيل. يا الله هاي قيمتها من الوكاله.
شو هذا اكثر من 50 مليون ريال قطري. وين الصدمه في الموضوع؟ حتى لو عندك 19 مليون دولار ما تقدر تشتريها. ايش دخل؟ ايش دخل؟ لان البوغاتي صنعوا منها واحده بس وراحت لصاحبها. اول معرضه راحت. لمين؟ صراحه ما لا شيخ، اكيد لا شيخ. كريستيانو رونالدو. ايش؟ كريستيانو رونالدو تجبر نجم عز. اليوفنتوس. صدق تكلم؟ تجبر عز. نعم كريستيانو الدون. نعم 19 مليون دولار على سيارة. لكن احنا ايش تكلمنا؟ عن اغلى سياره انباعت داخل وكاله. في الوكاله. نعم. لكن دائما عالم السيايير تجيك سيارات غاليه في المزاد تنباع. اها. صح ولا لا؟ قد تكون قطع اثريه. وهذا الشيء سعرها عليك غالي. نور. هذا الشيء لين اليوم موجود. نعم. خل اقول لك عن اغلى سياره في العالم انباعت بعيدا عن موضوع يا الوكاله. الله، الناس اللي بيحبوا المصاري واللي بيحبوا السيارات ولا هي كيف هيعشقوك في هذه المعلومه، قد يجدوها احلى معلومه اليوم. تتوقع شنو الشركه؟ مرسيدس. لا ماكلارين تابعه لمرسيدس ولا شركه لحالها؟ على قولتك خطا. فراري. غابت عن بالي. وبالذات الفراري الكلاسيكيه. انت متخيل؟ اغلى 10 سيارات في العالم 7 منهم فراري كلاسيك. لهالدرجه كاين جباره هالسياره هاي؟ ليش؟ لان السياره هذه مو بس شكلها حلو، مو بس اسمها حلو وقوي، لا لا لا، عندها بطولات. انت كانك قاعد تشتري بشتري ميسي، ممكن اعطوني ميسي حطه في البيت فوق الطاوله كذي. تشاري سياره لها بطولات ولها تاريخ اصلا، فانت لما تاخذها قاعد تاخذ التاريخ كله معاها. يا سلام. في سنه 2018 يا سلام، اخذنا كاس العالم يوم 15/7/2018، توجنا في اللوجينكي ابطال للعالم، حطينا النجم الثاني على القميص. كمل، نحن المنتخب الفرنسي. هات المعلومه يلا. شراها شخص مجهول الهويه وبصفقه يعني من خشه، يقول لك ب70 مليون دولار. مرض. الريال شرى اسم الشركه والانجازات والدنيا. قلت لي مش معروف شو هو. لا تستبعد يرجع يبيعها بعد سنين ب100. بزنس، معناته بزنس. طبعا وماخذ سياره كلاسيكيه لها ارقام ولها انجازات. نعم. اذا اغلى 10 سيارات في العالم 7 منهم فيراري الايطاليه، معناته الطليان هم افضل صانعين في العالم. مو بس صانعين، ارجع واقول لك 7 منهم صح؟ كلهم كلاسيكيه، السيارات كلها كلاسيكيه. هذه السياره عاد بالذات 1963 هذه من اندر واجمل واقوى السيارات في عصرها، فلها تاريخ. عبد الله تعال، اخطر سياره مشت في الحياه. ضل تسوق. يعني كم كيلو؟ تعبت كثير. كثير تعبت، مشت كثير، قطعت فيها مسافه طويله وربي. انا قاعد افكر موديل كم هي وربي قاعد وهي بتمشي كثير. احنا السياره اللي ماشيه 100,000 كيلومتر ما نقدرش نشتريها، بنتكبر عليها. اوه ماشي 100,000 ما بدنا اياها، قديمه خلاص تعبانه. طب 200,000 لا هذا لا تشترى. بس سياره كثير تمشي، مشت كثير. اكثر سياره في الحياه قطعت مسافه سيارة شخص أمريكي اسمه إيرف جوردن، بدأ يمشي فيها في سنة 1966 لليوم. يعني كأس العالم 1966 الذي أقيم في إنجلترا، آخر كأس عالم مش ملون، فاز في إنجلترا، هي نسخة واحدة فاز فيها إنجلترا. الملكة إليزابيث أعطت القائد بوب موري. يلا نرجع للسيارة. ما إجى عبك تسألني شنو على السيارة؟ أكيد طبعا. فولفو بي 1800. هاي اسمها صناعة سويدية. فولفو في أمريكا. إيرف جوردن من 1966 سألها متى؟ لسنة 2013. شكله لسنة حللها. أمها. حلل أمها. كم مشى فيها؟ كم تتوقع؟ السيارة اللي نتكلم خلاص مشى كثير 5 مليون فاصلة 1 كيلومتر. جد ولا لا؟ بالله ما في رقم ترى، ما يكفي. خلاص الأودو، هذا أودوميتر اسمه. 5 مليون و100 ألف كيلومتر وهو بيمشي فيها. تخيل شو يعني؟ مشى يوميا 300 كيلومتر. شوف ما تعادل ايش ال 5 مليون بتعادل هذه؟ بتعادل 7 روحات، 7 سفرات على القمر رايح جاي ذهابا وايابا. بتعادل 120 لفه حول الكره الارضيه. اقسم بالله. الوقود اللي صرفه في هذه الرحله الطويله جدا كم؟ هاي اللي سياره كهربائيه 50 متر. 50 متر. هاي لو سياره كهربائيه احنا ما عندنا اللي خلاص خلصهم. تعرف المسبح الاولمبي 50 متر طوله. خمس مسبح اولمبي. لا هاي ما عجبتني. انت لا يعني لا خمس ملعب بركه. لا محمد لا اللي قبل جباره. لا انت مش متخيل ما هو المسبح الاولمبي. ما ابدا. اقسموا 5 اقسام، واحد من الاقسام بترول. عبي بترول سيرتي. حتقول لي طيب يا عبد الله انا بصراحه صعب اصدق المعلومه. انت عم تشك ناس كذب بس هي صحيحه. طيب ليش مشى 5 مليون و100 الف؟ غثيث. ليه 100,000؟ انا برايي انه هو تقيل دم. زين. غثيث تقيل دم. زين. ما رضي يرمي السياره، بده السياره بده يستخدمها، بس المحرك قال له خلاص فارق لي في الساعه. خلاص اتركني ارجوك ارحمني. السياره ما عادت قادره.
فهو كان مستعد يضل ماشي فيها لحد ما يموت. بس السياره هي توقفت في 2013 خلاص توقفت، فمشت 5 مليون و100 ألف. انا سمعت ان في شركات كبيره اللي لها اسمها مثل فورد وكذي، اذا قطعت 1,000,000 كيلومتر يعطونك سياره هديه. والله معلومه جباره. شوف يا محمد، انا بسولف عن سياره ما عندي اياها، ولكن باذن الواحد الاحد اللي الفرد قريبا الصمد انه اخذها قريبا. يا سلام عليك. لازم اتكلم عن شركه الرولز رايس. بحب الانسان الطموح، وانا اعلم من يوم ما عرفتك يا عبد الله انك تعشق سياره الله الرولز يجزاك رايس. خير. طبعا يا جماعه النطق الصحيح للشركه رولز رويس، حلو، بس احنا شنو نسميها؟ الروز رايز. هذه خلينا نقولها بالطريقه كذي. الروز رايز اللي ان شاء الله في يوم راح اخذها، لازم نخصص لها معلومه كامله يا محمد. عيب. تستحق طبعا. نعم. الشركه هذه طبعا معظم قطعها الداخليه مصنعه يدويا، لذلك تاخذ السياره تقريبا عشان تنصنع 6 شهور. الحين جرب وروح هنا عندنا وكاله الفردان مثلا، قول لهم انا ابي الكولينن بهذه الالوان والداخليه اما الى ذلك. ايوه أوكي. ابي اللون اللي داخل مثلا برتقالي، ابي من برا بيضة عليها خط هاللون، حيقولوا لك استنى وتشيز كستمايز. نعم كستمايز. فلازم ايش؟ يقولوا لك تستنى كم؟ 6 شهور بالضبط. تدري الكوريلا كم ساعه؟ 15 ساعه وتستوي الكوريلا من اول ما يبدا فيها، من اول دقه لتطلع 15 ساعه. الرولز رايس 6 شهور. يا الله الفرق المهول. من يبدون لين ينتهون بالسياره. حلو معلومه الكوريلا، بس انا مره قرات معلومه، شركه فورد الامريكيه الجباره جدا جورج فورد عندهم اقوى تراك في العالم اللي هو الاف 150. تعرف في اليوم المصنع كم سياره بيصنع؟ ما عندي رقم، بس يقال انه طول السيارات بيبدا من هنا فينتهي على بعد 2 ميل. 2 ميل طول السيارات. انت قاعد تتجبر في معلومتي؟ طبعا. واما عدد السيارات ما بعرفه، بس تخيل انت 2 ميل. لحد الان يا عبد الله بصراحه ما تجبرت في معلومه الروز رايز. انا ما بداني ابدا فيها. تكلمت عن الفورد، ايش دخل؟ بس خليني اتكلم. في موظف في الروز رايز ما في منه 2. لا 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 هذه المعلومه حلوه تخليك جد والله. واحد ما في منه 2. ايوه. اي سياره رولز تشوفها في الشارع فيها خط، الخط هذا مرسوم يدويا بدون مسطره. شاهدت برنامج وثائقي وشفت هذا الانسان والله. قول والله. في مصانع عملاقه على ناشونال جيوغرافيك. دامك شفته وربك قاعد شفته. التيم حطوا لهم والله حطوا لهم موجود لقطه منه. عندهم شخص ما في غيره هو اللي يرسم. تخيل انت نايم يرن التليفون، الو تعال ارسم. زين يلا باي. جاي يرسم جاي يرسم. دوام. حياته روتين، حياته ملل يا عبد الله. بالضبط. حياته روتين لا تتغير. بالضبط. بس بغير الالوان يمكن. بس طب هو برسمها على الكولينن كمان ولا بس برسمها على الجوست؟ الكولينن انا شايفه بعين على الكولينن طبعا. لا بس شفتها على الجوستات على الصغار انا شفتهم. كم تتوقع سعر المجسم هاي اللي قدام؟ شعار من روز رايس. والله انت حكيتها قبل فتره بسيطه عملتها في الاعلان. كنت عندهم في الوكاله. بتذكر $50,000. انت حكيت $50,000. اصبر لانها تفرق. اولا شو اسم الشعار هذه؟ النسر. سبيريت اوف اكستسي، روح يعني النشوه. بس 18. سعرها النورمال الستاندر $10,000. بس طبعا لا، هاي بس الستاندر توها باديه. بس في نص ابيها كريستال، ابيها ذهب، وفي واحد تدري طلبها وشو؟ ايش؟ الماس دايموند. كم قيمته؟ ايوه $250,000. يا عفو. بس هذه اللي وياك نروح على واحده موجود في الشارع ونكسر الراس، نسرقها، اكسر الراس. على بالك الموضوع بسيط. ابيك اذا شفت اي رولز ويجيب العيد، طبعا ان شاء الله ما في كاميرات. حاول انك تبوق على طول. ايش؟ شو بصير؟ تنزل. لا جرب. لا بتمزح. جرب. احلف. جرب انك تسرقها. هاي اسرقها. المجسم هذه شنو قصته؟ اظني حيوان، هذا طائر صح؟ لا مش طائر؟ هاي واحد بداية القرن العشرين غني من الاثرياء امر احد النحاتين انه ينحت له شكل حبيبته ويحطها قدام في السيارة. بالله عليك تخيل شو هذا الجبروت. وقتها رولز رايس ما عندهم اصلا شعار. تخيل ان 75% من سيارات الرولز رايس من 1904 لين اليوم، شفت عدد السيارات كلها 75% منها شغالة حتى الان. هذا رقم مرعب. تسوق 75% من 1904. طبعا هاي دليل على وشو. شو هذا الرقم؟ دليل على وشو. عبد الله انت لعبت في ملعب التاريخ والارقام. النسبه اللي انت حكيتها هذه مرعبه جدا. نعم فوق ال 100 سنه. فوق ال 100 سنه السياره الى الان تمشي. 117 سنه السياره الى الان تمشي.
ماكينتها 75% منهم بيمشوا. 75% يمشون. اذا انت تستحق كل هذه السمعه اللي حاصله عليها رولز عليك رويس. نور، ترى جد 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 الرولز رويس تستاهل سعرها، تستاهل قيمتها، جوده عاليه جدا، محركات مو باي كلام. يا رولز رويس اتحدى ردوها علينا ان استطعتم. هل في مقدمين جبارين جدا جلسوا ودلعوك وتكلموا عنكم بهذه الطريقه؟ ما بدي احكي شيء، خلاص انا ما بدي احكي. شوف انا ناوي اشتريها، اذا بتعطوني اياها بلاش قبل عشان ما اتحسف. اي اذا قولوا. طيب يا عبد الله، إيه؟ انت بتعرف يا عبد الله انه في السيارات في كميه كبيره من السوائل والزيوت، صح. تستخدم لعده استعمالات مختلفه، يعني مثل زيت الماكينه، زيت الجير، زيت البريك، صح؟ ولكن هذه زيوت صناعيه. صح. اكيد مش زيوت طبيعيه، زيوت طبيعيه اللي بنستخدمها في المطبخ. في البيض. احسن، زي مطعمك. المعلومه عن المطعميه ولا شيء؟ لا استنى شوي. قبل ما تستخدم الزيوت الصناعيه اللي حاليا احنا بنحطها في سياراتنا، هل تعلم انهم كانوا يستخدموا زيت طبيعي في السيارات؟ لا يا محمد انت عم تالف الان. ايش في؟ ايش قصدك؟ ايش في؟ مش فاهم. انا مش وصلت. ايش قصدك؟ زيت حيواني طبيعي كان يستخدم في السيارات. زيت الجير بالزمانات قبل استخدام هذه الزيوت الصناعيه. يعني الزيت الطبيعي فيه قوه معينه اصلا بعد. اي حيوان بقره تطلع زيت. ما هو اثقل حيوان في العالم؟ طب ما هو اكبر حيوان في العالم؟ اكبر حيوان في العالم هو الحوت الازرق. الحوت. زيت الحوت الجبار كان يستخدم في جير السيارات لانه بيتحمل حراره عاليه جدا ومقاوم للصدع. يعني لحظه شيء، يعني يطلعون حوت وياخذون منه زيت عشان افهم السالفه. طيب بالضبط، لليوم حوت العنبر بيتاخذ منه العنبر. صحيح. الفكره وين؟ تخيل انت لو كنت عايش في هذاك الزمان كانت سيارتك بتتشحن بعصاره الحوت. تخيل والله طبعا. وهذا الامر استمر لسنوات طويله الى ان تم منعه رسميا وتوقف في سنه 1973. قربت تنقرض الحيتان يا كانوا جماعه. يضطرون انهم يذبحون الحوت طبعا يعني؟ عشان يجيبوا منه زيوته. انا على بالي في طريقه معينه يسحبون منه الزيت. خلاص قال لك وقف. وتم اختراع الزيوت الصناعيه، ولكن اللي مصيب ان اول ما اخترعوا الزيوت الصناعيه كانت كفاءتها سيئه جدا وعمره قليل، يعني ما بيصمد. اذا اعتبرنا الزيت الطبيعي زيت الحوت كفاءته 8 مرات، 8 مرات اضعاف الزيت معناته ما الصناعي. يبدله. زيت طبيعي جبار جدا. بس كيف المعلومه؟ بالله كيف المعلومه؟ والله غريبه تصدق. ويات سيايير الحين هالسيايير الغاليه بزياده يقول لك احنا والله نستخدم الزيت الطبيعي. مش حلوه في حقهم، مش حلوه في حقهم. المعلومه هذه بتخليك تقول ان نقص علينا طفولتنا. ليش؟ اسمع معاي. بورش، مالها؟ بوغاتي، ايش فيه؟ لامبورجيني، يا عفو الله، بنتلي، ايش فيه؟ اودي، هدول اجبر. سيات، سكودا، بل كل هالشركات اللي قلت لك عنهم الحين تحت شركه او تحت مجموعه فولكس فاجن. لا صدمتك؟ لا لا انا لازم اقول لا لاني انا شاري بنتلي واخرتها، يعني انا قاعد اسوق فولكس فاجن. كل هالشركات اللي قلت لك اياهم تحتها. كيف سيارة إيطالية وسيارة بريطانية تحت سيارة تحت الفولكس فاجن الألمانية؟ ما بينفع. لا يا محمد طبعا، يعني فولكس فاجن ما قالت والله يلا خلينا نبدا بشركه اسمها بنتلي ونفتحها في الدوله ذيك. لا طبعا لا. كيف؟ البنتلي عادي شركه عريقه عريقه وكبيره وتاسست بنفسها وكل حاجه. بس بعدين فولكس فاجن اشترت فلوس كثير، في كثير مصاري. بورش يا عفو الله، شو هذا؟ ذكي بالعكس لو تفكر فيها. فولكس فاجن ما يحتاج انه هو يصنع سيارات كشخه واوفر، ولا هو خذ خط معين. الفولكس فاجن لو تلاحظ يا الله خط معين اقتصادي. سعادة في قلب كل من اقتنى الفولكس فاجن. ماء بارد يمشي في صدورهم. ايوه يا اي حد عنده فولكس فاجن خلجات صدر وشاف بنتلي في الشارع انا المالك. يو ما يسعن. طيب استلم الشركات الثانيه هذه اسمعها. صاعقة أخرى. بي ام دبليو، رولز رويس، ميني كوبر، تحت اي شركه؟ أيوة بي ام دبليو. ما بينفع ايرور عندي صار، ما بينفع. محمد بي ام دبليو المانيه. ليش ما تحسبها معاي بطريقه اخرى؟ كمثال انت الحين شركه اتصالات كبيره، عندك شركه منافسه شريتها، بعد 20 30 سنه يقول لك تدري ان هالشركه هي نفسها هي المالكه لهالشركه، ما بينفع هم ينافسوا بعض لا ما هو الجيب واحد. تصير طبيعي، بالعكس هذا ذكاء. عشان ما بتلاقيهم بيحاولوا يسحبوا الكاستمرز. يعني بذمتك خلينا نتخيل ان انت صاحب شركه بي ام دبليو، انت صاحب شركه بي ام دبليو وشريت الرولز رويس، انت شريتها كمثال حلو جبار جدا بصراحه. هل بتطمع بتقول خل اغير اسم الرولز رويس خليها بي ام دبليو؟ لا مش محتاج، خلها الرولز رويس اسمها قوي اوريدي. طبعا هذا اللي قاعد يصير. عادي يجيك واحد يقول لك انا من محبين الميني كوبر، انا اكره البي ام دبليو. اكره يا حبيبي براحتك. وات ايفر صح اكره. راح البي ام وات ايفر. والله انه حلقتنا حتغير مفاهيم. والله قلبنا تخيل واحد مهمة جدا في عالم السيارات. اي والله. طبعا خذ الفائده الكبيره من الموضوع. انك لما انت ويكون عندك مثلا 3 4 شركات قويه تحتك
تستخدم نفس الشاصي حق كل سياره، او ممكن بعد مش بس قطع غيار مختلفه. نعم عادي نفس الازرار هني نفس الازرار اللي هني. البنتلي اللي عندي الشاصي مالها شنو؟ شاصي اودي Q7. اللامبورجيني الاورس خرافي. عرفت العود هذا ايه عاشقها. الشاصي مالها اودي بس Q8 Q7 هي حق البنتلي. لاحظت وين الفائده الحين؟ لما يكون عندك نزلتهم من عيني شوي. صح نزلتهم من عيني شوي. بس في النهايه شفت اسم وقوه الشركه شلون يكفي. ففي النهايه يا محمد هذا ذكاء تجاري، مو بس طمع وابي اسمي هو اللي يكون الاول وما ابي اي اسم ثاني معاي. لا لا الاسامي كلها تمام تنافس، تعال بشتريك تعال بشتريك. فهو صراحه ذكاء. معلومات اليوم على فكره كلها ارقام قياسيه واشياء جباره جدا. عبد الله اختبار، واذا جبت المعلومه صح $1000 جائزه الحلقه انا راح ادفعها. ديل جبار. يعني انا ما ادفع 5 ولا شيء، ما عليك شيء اليوم. طيب يا عبد الله، اذا اعتبرني يا عبد الله انه عدد سكان البشريه 7 مليار وفاصله، صح؟ احنا البشر اكثر من 7 مليار بشوي، صح؟ صحيح. كم عدد سيارات العالم؟ حكون كريم معك. معك رينج الخطا 100,000. يعني اذا غلطت ب 100,000 مسموح لك. مليار سياره. انت شاطر يا عبد الله. شفت شو عملت يا عبد الله؟ يعني انت اعتبرت انه كل 7 اشخاص على سطح الكوكب لهم سياره. تغلط يا عبد الله ب 400 مليون هامش خطأك، لانه عدد السيارات في هذا الكوكب 1,400,000,000 سياره. يعني نسبه وتناسب لكل 5 اشخاص في الكوكب سياره واحده. كيف المعلومه؟ جبار. بس ما خلصنا. هل تعلم انه عدد سيارات الكوكب بعد 20 سنه، اي في عام 2041 راح يتضاعف؟ يعني حيصير تقريبا 3 مليار سيارة على سطح الكوكب. بس ما تنسى انه البشرية راح يزيد عددها كمان، يتوقع انها توصل ل 8 مليار في سيارات راح قد تصل ل 9 مليار. طيب السؤال القوي الآن يا عبد الله، وين أكثر دولة في العالم فيها سيارات؟ سؤال حلو. امريكا. ما أضعفك ما أضعفك ما أضعفك. اقول روسيا يعني؟ الصين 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 الصين. صح، بس بعد ثالث محاولة ما أضعفك. الصين خلاص. الصين طبعا لأنه فيها أكبر تعداد في العالم. بس كم عدد السيارات اللي في الصين؟ طبعا الصين أكثر من 1 مليار نسمة. كم عدد السيارات اللي في الصين؟ اتوقع توقع 250 مليون. طبعا أنت حسبت عنها 1 على 5. لا اوكي 370 مليون سيارة في الصين. حلو المعلومة؟ خذ اللي بعدها. وين في أعلى نسبة امتلاك للسيارات؟ يعني مقارنة بعدد السكان قسم معهم عدد سيارات. سؤال حلو. اتوقع نسبة تناسب. قطر. أنا زيك كنت أفكر إنه دولة خليجية، ولكن ليست دولة خليجية، إنها دولة اسكندنافية، وفيها النسبة كالتالي. ما قلت لك الدولة لسه. كل بني آدم نسبة وتناسب له سيارة فاصلة 0.7. واضح. بس بدك تحط في بالك إنه هذه الدولة لكل نسمة، لا تنسى إنه في أطفال، في بالعربي كل شخص عنده سيارتين إلى 3 سيارات. بالضبط. يعني أمام كل بيت موجود سيارتين إلى 3 سيارات. من هذه الدولة؟ شو الدولة؟ شو الدولة؟ اسكندنافية. حط كمان 5 خيارات. دول اسكندنافية: السويد، دنمارك، النرويج، ايسلندا، فنلندا. اعطيني. السويد نرويج. سلم علي. خطأ. انها فنلندا. يا اخي مستحيل، انا قلت اكيد السويد نرويج غنية، السويد بالذات غنية. كل الدول الاسكندنافية غنية لدرجة انه الساعة 7 المساء تنتهي الحياة عنده والكل بيروح ينام. فلوس كثير بس برد كثير، الكل بينام، ما في حياة. الله سبحانه وتعالى عادل، ما اعطاهم مناخ جبار، اعطاهم مناخ بارد جدا، بس اعطاهم فلوس كثير. بعدين بقول لك اصلا ثبت علميا كل ما طلعت في الكرة الارضية شمالا كل ما زادت الفلوس. ما لعبة جبر وكأنه احنا في حلقة المال، احنا في حلقة السيارات يا محمد. مالك لا او في حلقة الجغرافيا. خذ المعلومة هذه مني. هات. اللي مو بوايد ناس يعرفونها. هات. بصراحة هي غريبة في انها ما انتشرت وايد. ايوه ما انتشرت وايد. انا من يوم كنت صغير كنت دائما احب سيارة واتمنى انها تكون عندي. حتى كانت عندي اياها كالعاب. هامر. حبيتها؟ انا احبها. شركة هامر لعلمك ولعلم المتابعين اذا ما كانوا يعرفون، سنة 2009 وقفت تصنيعها. لا مرت علي معلومة. نعم. H2 H3 خلاص الاخير اخر شيء. H1 اصلا عسكرية. بس في وايد ناس ما يدرون شنو السبب. صاحب الشركة معروف انه شريم. يلكها لك اخر الليل. أيوة. حلو. وذبحته شنو؟ يلكها وقت المباريات النهائية. مباريات السوبر بول يمكن. لا ما اي مالت شنو هذه؟ شنو باسكت بول. اي باسكت بول سلة. باسكت بول. اي فكرت السوبر بول. كرة القدم الامريكية فكرت. اوكي. كان يموت في فريق ليكرز. قوي جدا الليكرز. ايوه لوس انجلوس ليكرز. يقولك في سنة 2009 ونهاية 2008 كان نهائي ليكرز وفريق ماجيك اسمه ماجيك. قال حق شخص جنبه تحدي، خذوها رهان. لا تتجبر انت، لا تتجبر. خذوها رهان. انت قاعد تصعقني رسميا. كمل روح طالما عملت هيك. طالما عملت هيك انا مبسوط. اعمل هيك. انا مبسوط. يلا. دخل في تحدي هو مع شخص انه ويقال ان الشخص الثاني اوريدي اصلا هو في خير، عنده فلوس يعني. الشخص اللي معه قال له
اذا فازوا ماجيك اسلمك شركه هامر لك، اسجلها باسمك. ووقتها فعلا كان فريق ليكرز خلاص الكل متوقع اصلا يفوز. جبار مع الراحل كوبي برايانت. صحيح. فهو كان ايش؟ فايز. قال له بدخل معك رهان وراح افوز. فذاك قال له مثل اللي نرفزه، قال له تحداني برهان، يعني ميك ا ريل تشالنج، ميك ا ريل بيت. ايوه حلو. وكان الجماعه اللي حولهم يس دو ات مجانين ايوه حطوا شركاتهم. فهو ايش قال له ذاك؟ اي ويل بوت $1 مليون. هذاك يقول تبع اورلاندو ماجيك. فدي بيرد عليه وقلت لك شارب ها وفي جمهور ويبي يشعللها والحين قال له ختم علم الرهان. ختم علم الرهان. أيوة قال له هامر كومباني اون ذا تيبل اون ذا تيبل يا فلان. وتابع المباراه وخلصت فرق 4 لصالح اورلاندو ماجيك وخسر الرهان. وسلموها هامر. طبعا عقب صارت قصه خلاص انتقلت الملكيه وكل حاجه. الموظفين ما رضوا يكملون في الشركه. ليش؟ قالوا لا الناس ليش عندهم يعني بعضهم عندهم مثل القيمه. تكلم عن المدراء الكبار بالذات. خل الليبرز البسيطين. انه التشيرمان صاحب الشركه تشيرمان بهالسخافه باع يعني كانه باع الشركه بولا شيء وخذاها شخص اصلا ما يفهم بالسيارات. فمن يومها الرجل ما عرف. من 2009 انتم لو تلاحظون اعطوني سبب الهامر احنا نشوفها كل يوم وامورها طيبه وتنباع صح ولا لا؟ شو اللي بيخليه يوقف؟ لا يوجد اي هامر الان في الشوارع ال H2 H3 اجدد من 2009. عليك نور. بس ما بالك ان هذه نشوفها لين اليوم. معناته السياره ايش؟ مش بسيطه ترى، السياره قويه محبوبه ولها جمهورها. اي طبعا. فانت لما توقف الشركه لازم في سبب. بس بعد 10 سنين تقريبا بترجع الهامر. شلون بترجع؟ هامر راح ترجع بسيارات كهربائيه السنه القادمه بالكثير. ايش رايك بالمعلومه هاي على قولتك؟ لعشاق السيارات الامريكيه الضخمه الهامرز استمتعوا مع عبد الله الغافري. طيب يا عبد الله انا بعشق ايش؟ الارقام والتواريخ. يعني مثلا انت مواليد 24/3/1992. تعال نتثقف في تاريخ السيارات. اي والله ودي كذي نطلع عن مود السياره والمحرك نفسه. متى تم اختراع اول سياره في العالم بمحرك بترول؟ يعني بتمشي بالوقود. متى؟ سؤال حلو. توقع. أوكي. في القرن ال19. اوف يعني 1800. احسنت. 87 خسي والله بالحظ. لا كذاب يا رياض غشمه. لا تسهل علي. و86 اقسم بالله و86 فرق سنه. انت زودت سنه. اول شخص اخترع سياره تمشي بالبترول بالعالم سنه 1886 واسمه كارل بنز. شو بذكرك الاسم بسرعه؟ كارل بنز. بس مرسيدس صح. مرسيدس. مين هي مرسيدس؟ احنا بنعرف بنز اسمه كارل بنز. مرسيدس من وين؟ بنته. اسم بنته مرسيدس. اسم بنته مرسيدس. بس متى سوى شركه مرسيدس؟ 1926. يعني بعد ما اخترع اول سياره وقود ب40 سنه اسس ضمن مجموعه من المؤسسين شركه مرسيدس بنز. طيب جميل. طيب سؤال. جميل ولا سؤال؟ جميل راح. سؤال ايش عنده؟ طيب سؤال. اوكي. احنا عرفنا الان اول سياره بتمشي بالبترول. عرفنا. اول سياره اخترعت بتمشي بالكهرباء. هذه جديده. يا سلام عليك. يعني متى تقريبا؟ احسك كذاب بس اوكي. تقريبا 1992 سنة ميلادك. وفيش سنة ميلادك يعني نجرب كل شيء بسنة ميلادك. ها هذه أول سيارة كهربائية. ها السيارات الكهربائية كانت قبل سيارات الوقود. لا يا جماعة. ايش الحكاية؟ ايش اللي طلع منتبه في اللقطة الماضية؟ ايش السيارات الكهربائية اللي حاليا هي الطفرة. حاليا بنعيش طفرة السيارات الكهربائية. انت الحين قاعد تقول معلومة وايد ممتازة والشباب يقولونها في الميلس. أول سيارة كهربائية وجدت على سطح هذا الكوكب سنة 1880. يعني قبل سيارة الوقود ب6 سنين. ب6 سنين. وكانت الناس فعلا تستخدم الكهرباء. اوكي. فلما جت سياره الوقود في 1886 شافوا انه هذه السيارات ذات كفاءه عاليه. ايش جديد؟ اختراع جديد. البترول اكفأ من الكهرباء. ايه. طيب طبعا في زماننا الحالي اختلفت الموازين. ما عادت سياره البترول هي اكثر كفاءه، رجعت سياره الكهرباء هي الاكثر كفاءه. سيارتنا البترول يا عبد الله بالمناسبه انت بتعبي بنزين اوكي؟ صحيح. فرضا انت عبيت 100 لتر بنزين. اوكي. انت عارف كم لتر بروح للمحرك؟ 20%. يعني 20 لتر تقريبا بس هو اللي بروح للمحرك حتى يحرك المحرك. بس 80% بروح على شكل حراره واحتكاك داخل المحرك. ضياع يمين يسار بضيع. اما السيارات الكهربائيه القادمه لنا في زماننا الحالي والقادم 100% 90% حتكون كفاءتها والباقي كهرباء وليتات 100%. جميل جدا. ولذلك يتوقع انه في سنه 2030 ان يوصل نسبه عدد سيارات الكهرباء على وجه الارض ربع السيارات. يعني 3/4 بالوقود، ربع سيارات العالم بالكهرباء. هذا كلام يخلينا نتاكد ليش التسلا وليش ايلون ماسك الحين من اغنى اغنياء العالم. معناته اللي فوق الكباريه اللي قاعدين فوق في العرش ذي عارفين ان المستقبل رايح للكهرباء 100%.
توقعون الكذبه وين كانت؟ عن جد المعلومات كلها جباره وحلوه وتحسها صدق. مين اللي كذب فينا؟ في كذبه طلعت، مين كذب يا اخوان؟ اكتبوها في التعليق وراح تربح معنا $1000. فوق اي ارض وتحت اي سماء الجائزه راح توصل لعندك. هذا هو برنامج تحدي المعلومات، وهذه حلقه السيارات. تابعونا في الحلقات الجايه نراكم على خير. السلام عليكم. في 4 ثواني. لا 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 لا. صراحه قويه والله، والله قويه، بس انا وايد مكثر اكل فقمت شوي شوي. لا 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 لا. شركه هامر، اذا ما عندك معلومه هاتها. شنو اذا ما انت بقول لي شنو اذا ما عندك معلومه؟ اذا ما في انت معلومه. كان معصب، والشخص الثاني تابع الفريق اللي هو اورلاندو ماجيك. ايوه. لا انت بتتشدى واحنا نتكلم عن ماكلين شنو؟ يا سيد اورلاندو ماجيك مكثر. موديل كم السياره؟ تكفى السياره موديل كم؟ ايوه كم؟ فراري يعني ايه؟ يا الربع لا تاكلونه، يا الربع لا تاكل.